السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن صحة واحسن حال. يلا نعمل مع بعض كده شوية قرص محشية بالعجوة للفطار، هتنفعك جدا في فطارك الصبح. يلا نبدأ بسم الله. اول حاجة عندي كيلو من الدقيق الابيض، عندي 400 جرام من المادة الدهنية بتاعتي، عندي خميرة، ملح، بيكنج باودر، عندي شمر وينسون مطحون، عندي سكر، عندي كمان الخض بتاع الزبدة اللي خرج من الزبدة اللي قلت لكم هنستخدمه في وصفة وهو جه وقته. تمام. هحط بقى على الدقيق بتاعي معلقة كبيرة شمر، معلقة كبيرة ينسون مطحونين، تمام، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، تمام زي ما انتوا شايفين كده معايا. وهجيب كده كوباية او بولة صغيرة احط فيها معلقة كبيرة خميرة، معلقة صغيرة من الملح، 3 معالق كبار من السكر. لو مش هتحشيها عجوة خليهم 4 معالق كبار من السكر. تمام كده. وهدوب الخميرة بتاعتي مع السكر زي ما انتوا شايفين كده، وهركنها على جنب لغاية لما تتفاعل، وده بيتسمى اختبار الخميرة. تمام كده. هاجي بقى للمادة الدهنية بتاعتي. عندي هنا 400 جرام من المادة الدهنية او 2 كوب معياري. عندي كوباية من السمنة، والكوباية التانية زبدة على زيت، نص زبدة ونص زيت. تقدري تستخدمي سمنة بس المقدار كله، تقدري تستخدمي سمنة على زيت، تقدري تستخدمي زبدة على زيت، تقدري تستخدمي الميكس اللي انا استخدمته النهاردة. حطيتهم على النار، ساحة السمنة والزبدة، ويدوب سخنوا حاجة بسيطة. تمام. نزلت بيهم بقى على الدقيق بتاعي وبسيته كده، ابتديت ان انا ابس الدقيق بالسمنه والزيت والزبده بتوعي كويس قوي. هبسه كويس قوي قوي لغايه لما احس ان الدقيق بتاعي كله اتغلف بالماده الدهنيه اللي عندي زي ما انتوا شايفين كده. بجد الحركه دي بتفرق جدا في طعم القرص، وبتخليها كده طعمها حلو قوي ومرمل كده وبيدوب في البق. تمام. هنزل بقى عليهم بخليط الخميرة زي ما انتوا شايفين كده معايا، وهبتدي ان انا اعجن. بالنسبة طبعا لاستخدام الخض او الشرش اللي خرج من الزبدة، طبعا مش كلنا هيبقى عندنا الخض ده. تقدري تستخدمي حليب وزبادي، تقدري تستخدمي زبادي بس، تقدري تستخدمي لبن رايب، اي واحدة في التلاتة تنفع. وبرضو تقدري تستخدمي حليب سادة وعليه معلقة كبيرة من الخل عشان يتحول لرايب معاكي. حطيت هنا اول كوباية من الشرش. بس اهم حاجة ايا كان اللي هتستخدميه، المادة اللي هتعجني بيها او السائل اللي هتعجني بيه، يكون نفس المقدار اللي احنا استخدمناه مع الوصفة دي. تمام. هبتدي اعجن كده زي ما انتوا شايفين. انا السائل اللي بعجن بيه في اي عجينة بحب انزل كده بيه بالتدريج، ما بحبش انزل بالمقدار كله حتى لو انا عارفة ان هي هتاخد مقدار كذا، لان كل دقيق بيختلف عن التاني. فلازم اشتغل كده بالراحة عشان الدنيا ما تبص معايا. تمام. نزلت كده بالكوباية التانية وابتديت ان انا اعجن. تمام. هي كده مش هتحتاج سائل تاني. استخدمنا قد ايه من السائل؟ استخدمنا كوبايتين ونص، كوبايتين من الخض بتاع الزبدة ونص كوباية من المية. تمام. هبتدي بقى انزل العجينة بتاعتي كده على الرخامة عشان اعرف اعجنها كويس. وانا اتعمدت اعمل الوصفة دي كده بايديا او اعجنها على ايدي بدون عجان تماما، عشان اي حد بيبدأ في المطبخ جديد ومش عارف ان هو يعجن يقدر يعمل الوصفة دي بكل سهولة زي ما انتوا شايفين كده معايا. سهلة جدا وبسيطة وما بتاخدش وقت. وقتها الوحيد بيبقى في التشكيل بتاعها، بس كمان مش بتاخد وقت كتير. تمام. هو ممكن اتعب يوم بس باقي الايام بتريحني. تمام. عجنتها هنا كويس قوي، وبعدين نقلتها في البول عندي لغاية لما نعمت كده زي ما انتوا شايفين معايا. هفردها بقى في البولة بتاعتي كده، هاخد منها قطعة كده عشان اختبرها اشوفها محتاجة مادة سائلة تاني او سائل تاني ولا لأ. لو شققت معايا يبقى هي محتاجة سائل، لو ما شققتش زي ما انتوا شايفين يبقى هي كده تمام واخدت السائل بتاعها الكافي ليها. تمام. زي ما انتوا شايفين العجينة سلسة جدا ومرنة جدا، وكانت ريحتها حلوة جدا جدا.
هبتدي بقى ان انا اغطيها هنا بكيس واسيبها كده ترتاح نص ساعة. الدنيا حر من غير اي حاجة، يعني مش هتاخد معايا وقت. عندي بقى دي عجوة كانت باقية عندي من العيد، كنت معجناها بمعلقة كبيرة من السمنة او الزبدة. تمام، تقريبا كنت عجناها بمعلقة كبيرة من السمنة وحطاها في كيس وحطاها في درج التلاجة. لما حبيت ان انا اعمل العجوة خرجتها وابتديت اشكلها كده زي ما انتوا شايفين، اقطعها كور صغيرة، الكورة كده قد البلية. تمام. بالنسبة بقى للعجينة هكورها كده كور قد الليمونة زي ما انتوا شايفين، قد الليمونة الكبيرة شوية. هبتدي كده افرغها بالطريقة اللي انتوا شايفينها معايا كده في الفيديو، واحط العجوة جواها برضو بنفس الطريقة زي ما انتوا شايفين معايا كده، واقفل عليها كويس قوي. بعدين انعمها ببطن ايدي وبططها لشكل قرصة. انا بحب جدا القرص الصغيرة. طبعا الناس اللي بتحب توزن العجين زي حالاتي كده، لو عندكم ميزان حجم القرصاية كان 30 جرام. تمام. لو حابة طبعا تكبري عن كده طبعا براحتك. تمام. بنفس الطريقة برضو حطيت العجوة، عشان العجوة انا بحطها بالطريقة دي عشان تبقى مالية القرصة بتاعتي كلها، ما تبقاش حتة فيها حشو وحتة لا. زي ما انتوا شايفين كده معايا بالطريقة السهلة جدا والبسيطة جدا دي. هعمل بقى باقي الكمية. عملت باقي الكمية بتاعتي، واول صاج وده كان تاني صاج وده الصغير تالت صاج. اول صاج طبعا اثناء ما انا بشكل كان اختمر، دخلته بقى الفرن عشان يستوي. واخر صاج ده كان متبقي كام واحدة كده، حبيت ان انا اعملهم برضو قدامكم عشان المعلومة تثبت اكتر زي ما انتوا شايفين كده معايا. تمام. القرص دي بقى لا هي طرية ولا هي ناشفة، حاجة كده في النص. انا مش حابة بصراحة، ما كنتش حابة ان انا احط القرص في الفريزر واطلع وقت ما عاوز تفك والكلام ده كله. انا كنت عايزة اعمل نوع قرص احطه في علبة واسحب منه في اي وقت، يعني اي وقت انا عايزة اكل قرص اسحب منه على طول واكل منه. اي حد مثلا عندي في البيت عايز ياكل حاجة مثلا الغدا اتأخر مش عارف ايه، ياكل من القرص دي. تمام. فنوع القرص ده هو اللي بقول لكم عليه، والسر كله في التسويه. حباها طريه هتدخليها على نار عاليه، حباها يعني لا ناشفه ولا طريه زي اللي بنعملها النهارده، بندخلها على نار وسط. تمام. لا هي هاديه قوي ولا هي عاليه قوي. طبعا كانت استوت هنا، دخلتها فرن مسخن مسبقا بعد ما اختمرت على 180. اول ما اتحمرت من تحت طفيت من تحت وفتحت لها الشوايه، واخدت اللون الذهبي الحلو قوي ده معانا زي ما انتوا شايفين كده. طعمها حلو جدا، ريحتها كانت ماليه المكان زي ما انتوا شايفين كده معايا. ربنا يديمها علينا نعمه يا رب ويحفظها من الزوال. هبتدي بقى اعبي الكميه بتاعتي دي في حاجه معدن. هو احسن حاجه طبعا المعدن، ما كانش عندي علبه معدن بس عندي صينيه عبيت فيها الكميه بتاعتي دي كلها وغطيتها. يا رب ان شاء الله الوصفه تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى الاشتراك في القناه وتحطوا لي لايك لو عجبكم الفيديو بتاعي. وتسلم ايديكم وعيونكم مقدما على اي حاجه بتعملوها. بحبكم جدا جدا في الله. مع السلامه.